مايكل الأفعى اللي قدر يسجل أول هزيمة في مسيرة شرف الدين القرصان الذي لم يهزم قط. واللي أنا هقوله ده يا جماعة من وجهة نظري، ممكن حد يتفق معايا ممكن حد يختلف عادي جدا. مبدئيا كده بالنسبة لي شرف الدين استقل بالخصم بتاعه، بالرغم ان حبيب قال ان الخصم ده قوي جدا ولازم يتعمل له حساب. مايكل كان مركز جدا مع شرف الدين، وكمان كان بيستغل الثغرات اللي بيعملها شرف الدين وبياخد عليه نقط. وده اكبر دليل ان مايكل كان دارس الاداء بتاع شرف الدين قبل ما يلعبه. ومايكل شاطر جدا في الفلاي ني او الركبه الطائره. انا شايف ان شرف الدين ما سخنش غير في اخر جوله بعد ما حسن الامور بتبوظ منه، وخصوصا ان ضربات مايكل قدرت ان هي تسيطر على نفسيه شرف الدين وتشتته. ومش هننكر التفوق في الاسترايك كان واضح جدا من ناحيه مايكل، ده غير ان الكارديو بتاعه كان رهيب. غير شرف الدين اللي بدأ يهنج مع الوقت، ان شرف الدين كان مركز ان هو يوقع مايكل قاضيه، وده خلى مايكل يلاحظ الروتين اللي ماشي بيه شرف الدين، وكان متوقع الخطوات بتاعت شرف الدين. واخيرا هيفضل القرصان شرف الدين لاعب قوي جدا، حقق الكثير من الانتصارات وامتعنا بلعبه، ومايكل يسطر انتصار جديد في سجله. ونصيحه لشرف الدين: ابعد عن نينا عشان نينا هتجيبك ورا.